السلام عليكم، معكم سيدي علي من امير دبليو اس. ندير هاد لا فيديو رابيدمون باش نحكي لكم على لا فيرسيون ديمونستراسيون تاع اي ترافليج لا سوليسيون بور لي اجونس دو فواياج. عندنا هنا لو سيت تاعنا دو ديمونستراسيون راهو سور لو دومين تاع امير دبليو اس بوان دي زد، مي ابري كي يكون السيت فينال تاع لاجونس يكون بلا درس سبيسيفيك تاع لاجونس، باغ اكزومبل اجونس الفلانيه بوان دي زد. بيان سور هاد لو ديزاين كاع يتيك و لي كود كولور يتبدلو من اجونس لاجونس باسكو فو ريسبكتي لا شارت غرافيك و لي كود كولور. هنا عندنا اكزومبل بلي لو منيو راهو الفوق، انا بريفيري هاد لي كولور شي بلو كلار. هذا عندنا هنا سي ان تكست داكوي اللي تقدر نبدلوه. هنا سي لي زانونس ريسامون اجوتي، جون ريزومي تاع لي زانونس اجوتي ريسامون. demande de visa، هذه نوفيل فونكسيوناليتي اللي زدناها هادو نحكي عليها. هنا عندنا ليسباس بوبليسيتير اللي لاجونس تقدر تموديفيه بور ماتر اون ايفيدونس سارتان زوفر. حنا درنا هنا مي نقدروا نديروه دوطر بار، باغ اكزومبل نديرو يتجاودا فيرتيكالمون ولا. وهنا سي دي زوفر اللي راهم بروموسيون. هذا سي راكورسي بور لادمينستراسيون، مي في لو سيت فينال تاع لاجونس ما يكونش كاين هذا هنايا. هذا سي بور اكسيدي على ليسباس كليون، باش الكليون يقدر يكون عنده اسباس كليون. وهنا سي ان اسباس وين لي فيزيتور يقدروا يخلوا لي زيميل تاعهم باش يلحقوا لهم لي نيوزليتر تاع لاجونس. نروحو دوموند فيزا باش كان في كوتي كليون انا نحكي عليها تمتم. هنا تقدر لاجونس بريسيزي لي فيزا اللي تخدمهم. باغ اكزومبل نخليها فيزا اند ما لو كليون يعمر لي فورمولار ويبعث لي فيشي اللي لازم باش لاجونس دير لي ديمارش تاعها ويفاليدي. بيان سور لي فيزا اللي ما كاش كاع لي فيزا، سي لاجونس اللي تبريسيزي واش لي فيزا تخدمهم وواش لي دوكيومون راكي. سيت بوبليك كاين ثاني سوغ باغ اكزومبل تاع اون اوفر دو سيجور. هنا درنا اورك يجي عندنا من الفوق سي لا غاليري اللي فيها تصاور تاع لوفر. بعد هنا سي لي ديتاي تاع لي بيي لا فيل لوتيل لي ديتاي كاع يديك. و سي لو كليون انتريسي يقدر يدير ريزيرفي يفا رومبلير ان فورمولار يلحق لاجونس بلي لو كليون فلاني انتريسي بار لوفر الفلانيه. غروسو مودو كوتي كليون هاو واش فيه. بعد عندنا كوتي ادمينستراسيون بور جيري تو سا. كليك على كوت ادمينستراسيون. بعد لازم لي الكود داكسي، بيان سور كل اجونس عندها لي كود داكسي تاعها. كي ندخل لادمينستراسيون عندي لو منيو تاعي بور جيري لو سيت ا غوش، بور موديفي لو تكست داكوي، اجوتي اون اوفر، موديفي اون اوفر، سبريمي اون اوفر اللي فيها بليزيور اوفر سيجور كروازيار ويكاند. نقدروا نزيدوا حاجات اخرين نحيو باسكو ماشي كاع لي زاجونس يخدموا لي ميم زوفر. نقدروا نزيدوا معايا باغ اكزومبل دي فيزيت دي ستاسيون تيرمال ولا دي سورتي هنايا ف بليزيور سوليسيون كاين. سي هذا سي ان اكزومبل اللي نقدروا موديفيوه. لي ريزيرفاسيون هنا باش نشوفوا هذوك لي ريزيرفاسيون اللي خلاهم الكليون اللي تنتيريسي بار اون اوفر. هنا بور جيري لي زيسباس بوبليسيتير اللي نحكي عليهم. هنا سي بور انفوايي نيوزليتر لي كليون اللي في لا باز دو دوني تاع لاجونس. وهنا سي بور جيري هذيك لي فيزا كنا نحكيو عليها درك. هنا نقدروا نزيدو فيزا و بريسيزي دوكيومون روكي. وهنا سي لي بارامتر اون جينيرال. والكوتي ادروات عندنا راكورسي باش نولي للسيت بوبليك. هنا باش نشوف لو كونت تاعي. وهنا سي بور ديكونيكتي. فوالا غروسو مودو. و تلقاو دوطر فيديو فيهم بلوس دو بريسيزيون على كل حاجه. ولا عندكم دي كيسيون ولا فوزافي دي رومارك ولا نيزيتي با عيطوا هنا ولا بعثوا لنا دي زيميل اون ا فوتر سيرفيس. شكرا.